السلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم والف مرحبا. فيديو جديد البنات، واخيرا بعد طول الغياب اللي غبرت عليكم بزاف بزاف، واخيرا البنات غادي ندير لكم مفاجاة وغادي نوريها لكم علاش كنت غابره. فالبنات علاش كنت غابره؟ حيت وجدت لكم محل شي حاجة اللي top top top، والحاجة اللي زوينة انني ما بعدتش عليكم، بقيت في شارع القدس. انا دابا غادي نعطيكم العنوان بين بزاف بزاف، وعاد باش غادي ندخلوا المحل ان شاء الله. مرحبا بكم والف مرحبا. كما كتشوفوا البنات les kiosques راه بقاو تماك، ها نتوما les kiosques بقاو تماك. بالنسبة للبنات la CNSS راه باينة، راه كبيرة لنا البنات la CNSS، ها نتوما. وبالنسبة للعنوان يعني باش نعطي لكم اكثر، ماكدونالد ها هو واسيمه، هذه بلاكه الطوبيس يعني en face مع la CNSS، حنا مازال في la CNSS. كتدوروا هكا كتلقاو بنك الشعبي، شفتوا البنات؟ ها نتوما هنايا كاين مالي الببوج، كاين بزاف د الحوايج. غادي نطلعوا مع هاد الزنقة هادي، حنا في شارع القدس عين الشق حدا الولاية تقريبا حدا البنات les kiosques اللي كنا فيهم. ها نتوما عنوان البنات، طلعه وحده en face مع la CNSS، كاين واحد طلعه. ها نتوما بلاصة باينة العنوان البنات، يعني تقريبا حنا في شارع القدس، غير طلعه وحده. ها نتوما ها هو المحل كيبان من هنا، هذا هو المحل. ها نتوما كيف ما كتشوفوا ها هو المحل، ها هي الطلعة اللي طلعنا منها، ها هي بلاكه الطوبيس، ها هي بنك الشعبي اللي en face مع la CNSS. يعني البنات باقيين تقريبا في نفس البلاصة اللي كنا فيها. ها نتوما بنك الشعبي en face مع la CNSS، كاينه بلاكه الطوبيس، كاينه بلاكه الطوبيس عاوتاني من هنا. يعني عندكم حتى ال transport، تاكسيات بيضين، طوبيسات، حتى تاكسي احمر اكيد. ها نتوما هذا هو المحل. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم والف الف مرحبا. كنرحب بكم البنات، كنرحب بكم بزاف كامل كامل كاملين، المغرب خارج المغرب حتى هما، مرحبا بكم والف مرحبا. واخيرا البنات بعد طول الانتظار والكفاح اكيد البنات الحمد لله قدرنا نحلوا محل البنات. اول حاجة البنات بفضل الله، وثاني حاجة البنات بفضل الدعوات ديالكم اللي واقفة معايا، كنشكركم بزاف بزاف. اجي معايا تشوفوا البنات المحل، يعني كيف ما كتشوفوا المحل درناه على جوج جهات. اول جهة البنات درنا فيها البيجامه، كما كتشوفوا البيجامات اكيد البنات غادي نبقاو في الهوته و même temps في la haute gamme، يعني غادي نجيب لكم جوج موديل، يعني ماشي جوج موديل، المهم نجيب لكم جوج طبقات la haute gamme و même temps البنات حتى الهوته كيف ديما كيف ما موالفاكم. donc البنات بالنسبة للبيجامات غادي نجيب لكم les survêts. هاد ال survêt البنات ممكن توريها هاد البيجامه البنات، بيجامه و même temps survêt، هادي من la haute gamme اللي كنت تلبسها لكم في المحل، وكلشي كيقول لي عافاك جيبيها لينا بحالها بحالها. البنات راني جبتها لكم، ان شاء الله غادي نلبسها وغادي تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه، غزاله بزاف بزاف. لبسيها في الدار عاوتاني حتى في الزنقة، انا كنلبسها مع doudoune كتجي غزاله بزاف بحال ال survêt، هي اصلا ال survêt بيجامه. donc البنات بالنسبة للبيجامه الطويلة بالسروال راه كاين انواع واشكال، كاين les موديلات جداد قربي ما كاينش معنا. donc البنات بالنسبة للبيجامات راه كاين انواع واشكال، ان شاء الله غادي ندير لكم live خاص على الانواع والاشكال البيجامه. بالنسبة للبيجامه 3 pièces هذه البنات واحد الثمن خيالي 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 خيالي، 3 pièces البنات. نقول الثمن ولا ما نقولش؟ قولي، خليها مفاجاة، نخليوها حتى ال live. بالنسبة للبنات اللي غادي تجي عندنا غدا ان شاء الله نهار الاثنين غادي يكون الافتتاح ديال المحل، ديك الساعة غادي تشوفوا الاثمنه très raisonnables البنات، الاثمنه جد مناسبة ابتداء من 80 درهم البنات، وشي حاجة top. بالنسبة لل peignoir البنات حتى هو البنات كاين يعني peignoir بالصيف حتى لتحت، هذاك غزال راه كاين. المهم كلشي كاين. اللي جا عندنا غدا سولنا على شي حاجة، الا جا عندنا شي واحد ماشي مشكل غادي نقول لكم شنو عندنا و les tailles والالوان وحتى الثمن اكيد البنات. بالنسبة لل royale حتى هي جبناها les 3 pièces. بالنسبة للبنات ال plaqué or، بالنسبة للبنات ال plaqué or جبنا لكم الانواع والاشكال ديال ال plaqué or. شوفوا معايا البنات، شوفوا ها انتوما شوف معمره ايدي مزيان. ها انتوما شوفوا كيفاش كيجي، هادي كتجي كتحمر. شوف كتجي بحال هكا، انا ما مقاداهاش. شوفوا المكانة العجيبة، les bracelets. هذا البنات من نهار حليت المحل ديال الكياطن باقين هما اكيد البنات. les clous البنات راه جا فيه ensemble كيف ما كتشوفوا، جات السلسلة، جات ال bracelet، جا الخاتم ديالو، حتى طوين قاد ديالو كيجيو مانتكين. مازال هانتوما البنات. المهم جبت لكم شي حاجة ال plaqué or، vraiment شي حاجة خطيرة، شي حاجة جديدة. بالنسبة لل plaqué or البنات اللي جبت موديلات ديال الذهب 100% البنات. كاين شي حاجات اللي باقي ما وراوهاش لينا مالين الذهب، ولكن البنات جبتهم لكم. بالنسبة لل Cartier l'ensemble، بالنسبة les bracelets، بالنسبة les gourmettes اللي كلشي كيحماق عليهم، جبت لكم الانواع والاشكال ديال les gourmettes. اكيد البنات الثمن غيكون جد مناسب كيف ما كتشوفوا. المهم ما كاين غير التبارع من اليوم، ما كاين غير التبارع ارا برا. بالنسبة لواحد الحاجة، بالنسبة للسلسلة ديال النظاظر حتى هي راه كاينه في l'acier. اكيد البنات الانواع والاشكال، الفراشات، Louis Vuitton، المهم كلشي غيكون l'acier، كلشي l'acier. غادي يكون مفاجات كبيرة، ما بغيتش نقول لكم كلشي البنات. بالنسبة لواحد الحاجة يعني كيف ما كتشوفوا المحل مقسوم على جوج، يعني بيجامات plaqué or. وبالنسبة لهنا les produits، هذا الاشتراك مع ماما. هنا les produits البنات، les shampoings، déodorants، الروايح، les parfums، كلشي البنات، وحتى les foulards، الانواع والاشكال. يعني اللي جيتو عندنا غادي تشوفوا بزاف د الحوايج ان شاء الله، ومرحبا بكم والف مرحبا. هذا مهم البنات، gros bisous وشكرا بزاف. وما تنساوش البنات الدعيوات زوينين اللي هي اللي باش واقفة بهم والله العظيم البنات. كنبغيكم بزاف، نهاركم مبروك، وما تنساوش نهار الاثنين ان شاء الله نتلاقاو مع 11. مرحبا بكم الف مرحبا. السلام عليكم. les kiosques راه بقاو تماك، ها نتوما les kiosques بقاو تماك. بالنسبة للبنات la CNSS راه باينة، راه كبيرة لنا البنات la CNSS، ها نتوما. وبالنسبة للعنوان يعني باش نعت لكم اكثر، ماكدونالد ها هو واسيمه، هذه بلاكه الطوبيس يعني en face مع la CNSS. حنا مازال في la CNSS، كتدوروا هكا كتلقاو بنك الشعبي. شفتوا البنات؟ هانتوما هنايا كاين مالي الببوج، كاين بزاف د الحوايج. غادي نطلعوا مع هاد الزنقة هادي، حنا في شارع القدس، عين الشق حدا الولاية تقريبا حدا البنات les kiosques اللي كنا فيهم. هانتوما عنوان البنات، طلعه وحده en face مع la CNSS، كاين واحد الطلعة. هانتوما بلاصة باينة العنوان البنات، يعني تقريبا حنا في شارع القدس، غير طلعه وحده. هانتوما ها هو المحل كيبان من هنا، هذا هو المحل. هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هو المحل، ها هي الطلعة اللي طلعنا منها، ها هي بلاكه الطوبيس، ها هي بنك الشعبي اللي en face مع la CNSS. يعني البنات باقيين تقريبا في نفس البلاصة اللي كنا فيها. هانتوما بنك الشعبي en face مع la CNSS، كاينه بلاكه الطوبيس، كاينه بلاكه الطوبيس عاوتاني من هنا. يعني عندكم حتى ال transport، تاكسيات بيضين، طوبيسات، حتى تاكسي احمر اكيد. هانتوما هذا هو المحل.